اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اكتب الأجر والمثوبة لمن قرأ هذه الختمة أو سمعها أو حضرها أو أمن على دعائها. اللهم تقبلها منا وتجاوز عنا ما فيها من خطأ أو نسيان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. إلهنا وخالقنا ومولانا، اللهم إنا حضرنا ختم كتابك فلا تردنا عن جنابك. اللهم إنا حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك فلا تردنا عن جنابك. ما